الدرس الثاني ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين يا سين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا نون غا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام يا با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف لام ألف لام ألف لام ألف لام ألف باء ألف باء ألف لام ألف لام ألف لام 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 ألف لام ألف لام حاء لام حاء لام ألف لام ألف با لام با با لام با كاف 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 با كاف با كاف با كاف با كاف ألف كاف ألف كاف كاف ألف كاف ألف با كاف تا با كاف تا تا كاف ثا تا كاف ثا با با تا تا ثا ثا نون نون يا با ألف با ألف نون ألف نون ألف تا ألف تا ألف يا ألف ثا ألف ثا ألف با سين يا سين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا نون خا يا حا با جيم يا ميم نون ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف با كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين يا سين نون سين تا سين ثا جيم تا حا نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام يا با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون